لكن كلام. ها؟ لكن كلام. احكي حيل حيل. جدك شو يقول لك؟ لكن كلام. يا جد. يعني يقول لك جيب اكل من الكلاب؟ زين هو من ياخذ اكل من الكلاب لعد هو مو كلب؟ هو زين. اكو واحد يجي جدك كلب مشلبه. يعني هو جدك يقول لك جيب اكل من ذول الكلاب؟ زين شلون ياكل من عندنا ذا احنا كلاب؟ حبيبي توصل لجد روكي. انت تقبل جدك يقول جيب اكل من الكلاب؟ زين انت تاكل اكل مال الكلاب؟ يعني جدك شلون ياكل اكل مال الكلاب؟ هو شو اسمه جدك شو اسمه؟ لا. ها؟ لا. والله تعال الدنا، تعال عمو، تعال الدنا، تعال. انت شو اسمك انت؟ هذا. جدو شو يقول لك جدو؟ رجال سريضة واحد رجال. حبيبي بس اعطيني مجال. جدو شو يقول لك؟ لكن كلام. لا تدق بهاي، اكل منين تجيب؟ لكن. يعني احنا كلاب؟ يلا بس احنا المثل مالنا يسمح لنا نخليك تجي تدخل وتاخذ وتروح، وهاي اخوان المجاهدين وما راح يسووا لك شيء. قل له هذا زاد الامام. وهذا هو زاد الامام الحسين، شوف هذا ما الاكل يبني على اي واحد. وفوق كل هذا الجهال كلامك وراح نعطيك، وهذا الاكل نعطيك نفر واحد بس. هذا قل له هذا زاد الامام، يعني قل له بس الكلاب مو احنا، الكلاب اللي يحكي علينا احنا، هاي طبيعتنا وهاي عادتنا، وهذا مذهب اهل البيت. تقول له جدو، قل له ذولا مو كلاب، ذولا يعرفون شغله الانسانيه شنو، بس اللي يقول كلب هو كلب، يعني يعرف نفسه شنو، دمه نقص. يلا روح.